আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ মার্কাজুল ফুনুন বাংলাদেশ কর্তৃক তেরোাতুল আইবহ এর দ্বিতীয় পর্বে আপনাদের সকলকে জানাচ্ছি আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন প্রিয় দর্শক এখন থেকে আমাদের তেরো তুল এর পর্বগুলো ধারাবাহিকভাবে পেয়ে যাবেন ইনশাআল্লাহ তো শুরু করা যাক যাকাতুল রহমান রহিম الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فهذا مقتصر مضبوط في النحو جمعت فيه محمات النحو على ترتيب الكافة مبوبا ومفصلا مبوبا ومفصلا بعبارة واضحة مع إيراد الأمثلة في جميع مسائلها من غير تعرض للأدلة والعلل لألا يشوش ذهن الذهن المبتدئ لألا يشوش ذهن المبتدئ عن فهم المسائل وسميته بهداية النحو رجاء أن يهدي الله تعالى به الطالبين ورتبته على مقدمة وثلاثة أقسام وخاتمة بتوفيق الملك العزيز العلام أما المقدمة ففي المبادئ التي يجب تقديمها لتوقف المسائل عليها وفيها فصول ثلاثة فصل النحو علم بأصول يعرف بها أحوال وواخر الكلمة الثلاث من حيث الإعراب والبناء وكيف تركيب بعضها مع بعض والغرض منه سيانة الذكر الفضيل اللبسي في كلام العربي وموضوعه الكلمة والكلام فصل الكلمة لفظ وضع لمعنى مفردا مفرد مفردا مفرد وهي منحصرة في ثلاثة أقسام اسم وفعل وحرف اسما وفعلا وحرفا اسم وف وفعل وحرف لأنها إما أن لا تدل على معنى في نفسها وهو الحرف أو تدل على معنى في نفسها ويقترن معناها بأحد الأزمنة الثلاثة وهو الفعل أو تدل على معنى في نفسها ولم يقترن معناها به وهو الاسم فحد الاسم كلمة تدل على معنى في نفسها غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة عن الماضي والحالة والاستقبال كرجل وعلم وعلامة سحة الإخبار عنه نحو زيد قائم والإضافة نحو غلام زيد ودخول لام التعريف كالرجل والجر والتنوين نحو بزين والتثنية والجمع والنعت والتصغير والنداء فإن كل هذه خواص الاسم ومعنى الإخبار عنه أن يكون محكوما عليه لكونه فاعلا أو مفعولا أو مبتنى ويسمى اسما لسموه على قسيميه لا لكونه واسما على المعنى وحد الفعل كلمة تدل على معنى في نفسها دلالة مقترنة بزمان ذلك المعنى كزرب يزرب إزرب وعلامته أن يصح الإخبار به لا عنه هو دخول قد والسين والسوف والجزم والتصريف إلى والتصريف إلى والمزارع وكونه أمرا أو نهيا واتصال الضمائر البارزة المرفوعة نحو ضربت وتاء تاني ساكنة نحو زربت ونون التأكيد فإن كل هذه خواص الفعل ومعنى الإخبار به أن يكون محكوما به ويسمى فعلا باسم اصله وهو المصدر لان المصدر هو الفعل الفاعل حقيقه وحد الحرف كلمه لا تدل على معنى في نفسها بل تدل على معنى في غيرها نحو من فان المع فان معناها الابتداء وهي لا تدل عليه الا بعد ذكر ما منه الابتداء كالبصره والكوفه مثلا تقول سبت من البصره الى الكوفه وعلامته ان لا يصح الاخبار عنه ولا به وان لا يقبل علامات الاسماء ولا علامات الافعال وللحرف في كلام العرب فوائد كالربط بين اسمين نحو زيد في الدار او الفعلين نحو اريد ان تصرب او اسم وفعلا و الجملتين نحو ان جاءني زيد اكرمته وغير ذلك من الفوائد التي تعرفها في القسم الثالث ان شاء الله تعالى ويسمى حرفا ليقوعه في الكلام حرفا اي طرفا اذ ليس مقصودا بالذات مثل المسند والمسند اليه فصل الكلام لفظ تضمن كلمتين بالاسناد والاسناد نسبه احدى الكلمتين الى الاخرى بحيث تفيد المخاطبه المخاطبه فائده فائده تامه يصح سكوت عليها نحو زيد قائم وقام زيد ويسمى جمله ما ان الكلام لا يحصل الا من اسمين نحو زيد قائم ويسمى جملة اسمية أو من فعل واسم نحو قام زيد ويسمى جملة فعلية إذ لا يوجد المسند والمسند عن في غير ما ولا بد للكلام منهما فإن قيل قد نقد بالنيد ونحو زياد زيد قلنا حرف لذا قائم مقام أدعو وأذل وهو الفعل فلا نقد عليه وإذا فرغنا من المقدمة فلنشر في الأقسام ثلاثة ثلاثة والله الموفق والمعين القسم الأول في الاسم وقد مر تعريفه وينقسم الى المعرب والمبني فلنذكر احكامه في بابين وخاتمه الباب الاول في الاسم المعرب وفيه مقدمه وثلاثه مقاصد وخاتمه اما المقدمه ففيها فصول فصل في اعراب الاسم معرب فصل في إعراب الاسم المعرب وهو كل اسم ركب مع غيره ولا يشبه مبني الأصل عن الحرف والأمر الحازر والماضي نحو زيد في قام زيد لا زيد وحده لعدم التركيب ولا هؤلاء في قام هؤلاء لوجود الشبه ويسمى متمكنا فصل حكمه أن يختلف آخر باختلاف العوامل اختلافا نبزيا نحو جاءني زيد ورأيت زيدا ومررت بزيد أو تقديريا نحو جاءني موسى ورأيت موسى ومررت بموسى والإعراب ما به يختلف آخر المعرب كالضمة والفتحة والكسرة والواو والألف والياء وإعراب الاسم على ثلاثة أنواع رص رفع ونصب وجر رفعا ونصبا وجرا رفع ونصب وجر, رفع ونصب وجر, رفع ونصب وجر প্রিয় দর্শক আশা করছি ভিডিওটি আপনাদের কাছে ভালো লেগেছে যদি ভালো লেগে থাকে তাহলে অন্যকে দেখার সুযোগ করে দিবেন এবং অব চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করে আমাদের সাথেই থাকবেন আসসালামু আলাইকুম ওয়ারাহমাতুল্লাহ